ديال صحاب الريجيم والسكر. ها انتم البنات كي كتجي شتي شحال رطبه. توحشت البلاد بزاف، توحشت المغرب بواحد الشكل العظيم. الا طلعت لنا هاد الغربه هادي في الراس. دوك المكويات اللي كنت درت معاكم. السلام عليكم، اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كتعاودوا كلشي مزيان؟ ايوا اختي نتمنى تكونوا على خير وبخير. انا الحمد لله كلشي مزيان. اليوم اختي الحد وعرفتي الدراري بصراحه برزطوني، خرجينا خرجينا قلت غادي نديهم واحد البارك هنا حدايا دايرين فيه الماء، دايرين فيه هو داير بحال شي نادي، دايرين فيه الكره التنس، دايرين حتى لابيسين وكلشي، ولكن دابا لابيسين تيكونوا سدوه. هذه الربعه د العشيه وغادي نديهم يلعبوا شويه تماك في الماء، دايرين لهم واحد البارك ديال الماء، وغادي نمشي نديهم تماك اختي يتسخسخوا واحد شويه باش غير يدخلوا للدار ويتكمدوا ياكلوا، الا كاين شي حاجه ما يتكلوا اختي ويمشيو ينعسوا ويرتاحوا. هادشي اللي كاين عرفتي البنات، وكاين الصاد. ايوا اختي نديهم نصبر معاهم شويه اليوم. ايوا نتمنى اختي تكونوا على خير، نديكم حتى نتوما شويه تشوفوا المناظر. السلام عليكم. السلام عليكم. واتر بارك. اسماعيل اسماعيل واسماعيل اش كنقولوا؟ السلام عليكم. السلام عليكم. يلا اختي يلا نديكم شويه. كاين الشمس يا البنات، الشموشات شوفوا شوفوا شوفوا. الشمس كاينه هاد البلاصه غير حدانا هنايا، صراحه كتعجبني، ما عمري ديتهم ليها. كان باباهم هو اللي كيديهم لابيسين، ولكن دابا باباهم راه خدام اختي. ايوا ندي وليداتي يلعبوا شويه. شوف فين راه في ديك البلاصه. هنايا تماك. عرفت البنات خمسة دقائق على رجلينا كنوصلوا ليه حدانا، وسخفوا ما بغاوش، ما قدروش كاع يتمشاو، ما قدرتوش تمشاو. مالك تشوف فيا سخفوا مولفين غير الطوموبيل، كيبقاو غاديين في الطوموبيل ما كيخرجوش بزاف على رجليهم. احنا وصلنا، الدنيا عامره عامره. سخفتي مصطفى امين؟ سخفتي ها؟ اجي من هنايا. عامره الدنيا، شوف قدامك علاش كتزطم مصطفى امين. البنات عرفتي راه هنايا تيكونوا بحال هكا دابا، هاد الخش هكايا والكازون الله يسر، تيكونوا الحناش صغار ورقاق. او يا اختي يا اختي الحيط دغيا من هنا، شوفوا كي داير هنايا، داير بحال الا تيكونوا فيهم الحناش مخبيين. يلا شتي الدنيا شحال عامره، كاينين الدراري صغار كيلعبوا تماك. اجي اجي لهنايا مصطفى امين صور تما. دايرين هنايا استاد، شفتو ها انتم الناس كيلعبوا هنايا، دايرين ليكيب تيجيو تيلعبوا الكره، دايرين لهم الفوت تماك فهاديك البلاصه. عاوتاني تا هنايا فهاد البلاصه، عاوتاني من الجهه الاخرى، من الجهه الاخرى اللي من لهي دايرين لنا بيسين كبير تماك، كيعلموهم السويم، وكاين الناس اللي كيمشيو وليت كيعوموا. زوينه الدنيا. يلا نمشي يا البنات، هاد البلاصه جينا معطلين سادينها، شفتوا الباب تسد صافي. هنايا كيطلقوا الماء وتيطلقوا البارك هنايا، تيطلقوا فيه الماء الدراري الصغار تيجلسوا تيلعبوا هنايا. شتي الباب مسدود سلاو. ها تمشي تجلس تما، تمشي تلعب. يلا شوفوا شي بلاصه نجلسوا فيها. عامره الدنيا، راهو ما كيلعبوا، بداو تيلعبوا مساكن، كانوا باغيين يلعبوا في المياهات، جاهم الصاد. ساعه كاع ما مكتب عليهم اليوم. ايوا خليهم ماشي مشكل، المره الجايه نجيبهم بكري شويه اختي، راه عرفتي الصاد هنايا كي داير، راه ما تنقدرش اختي نخرج بنهار ونديهم شي بارك، غادي غير يمرضوا ليا، غادي كحالو وغادي يمرضوا الصهودات. ان شاء الله دابا العطله جايه ما بقى لهم حتى حاجه، بقات لهم شي 19 يوم ان شاء الله، ونبقى نديهم هكا شويه للبحر، شويه لهنا شويه لهنا. ايوا ان شاء الله. تا
يلعبوا يا اختي تيلعبوا. عرفتي المنظر زوين ها نتوما، عرفتي داير بحال شي غابه هنايا دايرين فيها البارك. واحسن حاجه قريبه ليا 5 دقائق على رجلي، والله الا دارنا كتبان من تما مخيره. ديهم شويه تماك شي حداه هنايا راه لاعبين الماتش، كلشي جالس كيتفرج وكيشجع. تبدلت البلاصه، الشمس تماك هادي وبعدا فيها الظليله. يا بنات هنايا الظليله بعدا كنهرب يا اختي من الشمس تبرونزاو كحالو ليا اللي جايه يا اختي تنخاف، وماشي غير انا راه كاع العيالات كلهم تيخافوا من التشموشات ومن البرونزاج ديال الشمس. بعدا الجو زوين، بعدا كاين واحد الغربي ديال الشجر غزال والله العظيم فن. السلام عليكم. لاباس عليك؟ كل لاباس؟ كي دايرين طاطواتي؟ كل شيء لاباس؟ عجبك هنا ولا ما عجبكش؟ ماما ما عجبوش لهنايا وسيكين. عرفتي علاش؟ حيت باغيين هذيك البلاصه اللي فيها الماء ياك بغيتو؟ شنو؟ الفول؟ الفوت؟ ساكر ساكر باين لكيش وليدي تمشي تلعب خاصك تسجل على حساب الفوت، ديري لهم الكره تماك خاصهم تيتسجلوا فيها عادي يمشيو يلعبوا تما ياك حبيبي. والبلاصه ديال الكلمه راها ساده وليدي. ايوا قنطي ما باغيش هو يلعب، ولا ولادي ولاو ما باغيش كاع يبداو يحنقزوا ويلعبوا في هكايا البارك، ولا باغيين يلعبوا بشي حاجه ما عرفتش شنو هي بحال دابا الماء لابيسين وداك الشيء ساعة سادين ما عندي ما ندير لهم ياك حبيبي. تسنى شوية ياك تسنى دابا راه ما غيحلوش ان شاء الله حتى المرة الجاية تمشي الدار. تبغي تبقى جالس شوية؟ لا تبغي تبقى جالس هنا شوية؟ يلا سير تلعب ماشي مشكل. يلا في الحقيقة في الحقيقة البنات والله العظيم إلا توحشت المغرب والله، الجو ديال الوقيته ديال المغرب صراحه الواحد يمشي ليه يمشي يشوف البلاد، يمشي يشوف دارهم خوتو العائله. صراحه توحشت البلاد بزاف، توحشت المغرب بواحد الشكل انا دائما كنتوحشو، دائما تنبغي نمشي ليه. ما كرهتش نمشي ونبقى جالسه تماك واحد المده طويله صراحه ما كنشبعش منه، وصراحه ما كرهتش نمشي صراحه. يا ربي تسهل ونمشي ان شاء الله تعالى لفهاد الصيف هذا ندير الوليدات كيحماقوا تما كيمشيو تما كيشوفوا عاوتاني اجواء وحده اخرى كيعجبهم بزاف بزاف المغرب. وهذا الشيء اللي كاين والله العظيم الا طلعت لنا هذه الغربه هذه في الراس والله. وهذا واحد الموضوع اللي قاصح صراحه وما كتعرفيه ما تقولي فيه، لان هذاك الاحساس اللي كنحسوه حنايا اللي مغربين وهذا راه ما غادي يفهمك غير اللي بحالك واللي عايش حتى هو في الغربه بحال هكا بحالك صراحه. ماشي ساهل باش تشرحي للناس على هاد الغربه هذه والمده اللي كنقيلو هنايا مده طويله باش يلا تمشي للمغرب تشوفي العائله وتشوفي البلاد. واحد الاحساس اللي هو خايب بزاف صراحه. انا كنقول سعدات الناس المغرب كاينين تماك واجواء وحده اخرى، الناس عايشين الناس واخا تغلى الدنيا حتى تغلى ما تكونش بحال هنايا الصراحه. بحال اللي كنقول لك عايشين تماك بالبركه، حتى حنايا راه كنا عايشين بالبركه تماك. البركه راه هي كلشي، اما هنايا سبحان الله ما كايناش البركه. هذا هو الشرح
ديال الفرق ما بين تماك وما بين هنا. هادشي اللي كاين البنات والله. ان شاء الله يا ربي الله يسهل الامور، نمشيو واخا نهرسوا شويه هذاك الوحش، نهرسوا الشوق ديال البلاد. يا ربي يا ربي نمشيو نعيشوا الاجواء تماك ديال الصيف عاوتاني، نتساراو شويه نشوف دار ميمتي. صعيب الحال يا ربي، ان شاء الله الله يسهل الامور يا ربي تسهل الامور. الغربي الغربي الريح داخل ليا من تحت الدرة. الله واحد البنيه لصقات فيه حلفت لا تطلق. هادي دابا معاك يلعبوا معاهم حماقوا عليهم. انت لا لصقا فيه تلعبوا معاهم هذوك البنيات الصغار، وهذوك الوليات عرفتي حماقوا على الدراري. احنا جينا البنات يلا رجعنا واحد شويه عرفتي دوشت صراحه، دوشت لهم حتى هما تماك عرفتي مع الصهد وكيجري وداكشي راه شنقول لكم راه الصهد والعرق راكم عارفين. المهم ضروري الدراري الصغار خصهم يرجعوا يدوشوا من اللعب. ودرت لهم دابا ميريندا البنات ولا الكاسكروت، المهم كل واحد اش كيسميه. صراحه تعجبني نشرب كويسي ديال القهوه ولا كاس ديال الاتاي فبحال هاد الوقيته والشمس باقا ما غربات. صراحه هذه كي الوقيته ديال الكاسكرو. ايوا المهم ندير لهم، درت لهم دابا كويسات ديال الحليب ودرت لهم ساكن باش ياكلوا شويه. صافي انت غادي تشوفي الليل هو وصل خاصهم النعاس باش لا غدي القرايه وهادشي اللي كاين. البنات هذا هو نهاري مع وليداتي. حنا البنات درت بطيبيطات وجدتهم البارح صراحه تيبقاو في الكونجيلاتور تيبقاو زوينين هانتوما مازال خفاف. درت هنايا مسمنات، هذا درتها ليا انايا ديال الدقيق الكامل هي اللي غادي ناكل دابا نيت. صافي درت لهم هنايا الكيك. بالنسبه للكيك ديالي البنات هذه راه ديال سميتو لوكار ديال صحاب الريجيم والسكر، درت فيها غير الكوكو والبودره ديال التلوزه. البنات هذه راه عندي المقادير ديالها في القناه، كتجي صراحه لذيذه البنات وكتجي زوينه. هانتوما هانتوما البنات كي كتجي شتي شحال رطبه، فنه فنه هي. ان شاء الله اللي غادي ناكل دابا ندوز بها اختي كويسي ديال القهوه وما حرمش راسي اختي. البنات هادو هما هذوك المكويات اللي كنت درت معاكم ديال اللوز زنجلان كاوكاو وفيهم حبه حلاوه وفيهم اليانسون النافع. عرفتي البنات زوينين بزاف. هانتوما راه كانت القرعه كبيره، كل مره تناخذ كويره ولا كناخذ معلقه من مورا الفطور وكناخذها عاوتاني من مورا الغداء. هانتوما دابا راه ما خديتهاش قبيله غناخذها دابا نيت مع الماكله. مقويه البنات زوينين هانتوما. راه درت معكم الوصفه غنحط لكم الرابط ديالها ديال هاد المقويات وديال الكيكان ونحطهم لكم في اول تعليق وغادي نثبتوا. هادشي اللي كاين البنات دابا غنقول لكم اختي سلام عليكم، تهلاو في راسكم. وهانتوما اختي ها كويسي ديال القهوه، ها هو كويسي ديال القهوه. غادي نكمل الكوتي ديالي اختي ونجلس نرتاح مع راسي ونعس وليداتي. يلا الحبايب ديالي سلام عليكم، نهاركم مبروك. نتمنى ان شاء الله يكون نهاركم زوين والهلا يخدكم عليا. وشكرا لكم بزاف بزاف على التشجيع ديالكم، وشكرا على كاع الناس اللي كيدخلوا تيخليوا ليا ميساج زوين وقليبات. الهلا يخدكم عليا، الهلا يخدكم عليا والله العظيم رانا كنبغيكم بزاف بزاف ومن كل قلبي. يلا البنات السلام عليكم والله يخطيكم، مع السلامه.